مندوب صراحة جيب العربية الثانية خلاص ما يحتاج إلا هذا أغراض النظام ما راح تكفي عربية واحدة ادخل جوا لا تضيعين علينا الوقت طب نبدأ مقادير كسادرين كزادية وش هذا الكزادية هذه الناس الله يجيرك من العونة التورتيلا بالدجاج سموها كسادية والله لو واخر اوف كنت بنسى السكالوب سارة سكالوب زي الجنوب سكالوب بتعمل كسادية لكن الهياط قال لكم ياي غادة وين غادة جربي غادة ساعدوني بموت هذا رح ينامي أو أكتبه خفض الحرارة نغلي ببونة عيدي خفض الحنة هالحين أبقول لكم إياها بسم الله نغلي ببونة ببونة نحطها مع موية ونخليه يغلي بعدين نصفيه ناخذ الموية حقه ونحط مغلي ونغلي بصل وثوم نحط بصل وثوم ومويه ونخليهم يغلون بعدين نصفيهم ناخذ المويه بس حقتهم اصبر شوي غاده روحي نامي صحيح؟ اي نغلي بابونج مع مويه ونحطه مع مويه ونخليه يغلي بعدين نصفيه وناخذ المويه حقتهم بعدين مغلي بصل وثوم نغلي بصل وثوم يعني بصل واحدة تكفي وستة من فصوص ثوم ونغليهم مع موية نقطعهم يعني البصل عادي كبير صغير أي شيء أشكال والثوم يعني تقطعون وموية ونخليهم يغلون بعدين ناخذ الموية حقتهم صفي نبعد الأشياء هذول بعدين يعني نحطه في الإناء اللي تبغون تحطون فيه الحنة واحدة تقول البصل والثوم الريحة ما تروح من الشعر لا عادي يروح لأن في أشياء ثانية فالحلة قوي ريحته فيوخر الريحة كمل بعدين نحط عصير ليمون نعصر ليمون تقريبا واحدة تكفي ونضيفها على الإناء اللي حطينا فيه موية البابونج وميه البصل والثوم ونحط عليهم الليمون تقريبا واحده يكفي بعدين نضيف عليهم علبة زبادي ونحط حنة واللي شعرهم فاتحه واشكر زي غدو شوفوا زي غدو فاتح او شعرهم اشكر او فاتح زي كذا تركزون فاتح هذه مو ولا فاتح ولا اسود البديل له سدر أجي؟ أصبري يا خوشي خلو صوبي غدو شوي اسكتي نامي اشرب الماء شو أسوي؟ أقعد زي كذا أنسنة إيه؟ ما أشوف شيء أنا أبغى خذ عبادك أكون قصر الصوت يلا خلطة الحلة نغلي ببولج برا عشان ما تزعجينا نغلي بابونج شوفوا ها عباد هذا هو بينكي زي كذا صورتي فيه شوفوا ها صورتي مغلي بابونج نغلي بابونج بابونج مع ليمون نغلي بابونج مع موية ونصفي وناخذ الموية حقتها بعدين نغلي بصل الثوم بصل ويعني تقريبا واحدة وست فصوص ثوم نقطعهم يعني في أشكال يعني عادي كبير صغير ست فصوص حبات ونصفي نبغى بس الموية حقتها نبغى موية البابونج بعدين نحطهم
في الإناء اللي تبغون يصير في الحنة، وتضيفون عليه عصير ليمون تقريبا وحدة ونعصره ونضيف عليه ونحط علبة زبادي ونحط حنة ونخلطهم، واللي شعرهم فاتح يعني فاتح زي غدوه